بسم الله وعلى بركة الله نبداو الفيديو متاعنا. الصلاة والسلام على رسول الله. البنات اليوم جيتكم اليوم ب recette gâteau roulé، ان شاء الله تعجبكم الطريقة متاعي وان شاء الله تجربوها زاده. البنات اليوم حبيت نعمل gâteau roulé معاكم، وهذه طريقتي وكل واحد يعمل الطريقة اللي تعجبه. يعني خذيت 5 عظمات بحرارة الغرفة، ومش نحط معاها توا شوية ملح، pincée ملح هكا، ومش نحط معاها 3 vanille، 3 ساشيات سكر vanillé باهي، وكل بيضة عليها مغرفة سكر. نخلطهم même pas 5-6 دقائق ونرجع لكم. البنات توا نحطو 5 مغارف فرينه. اني توا باش نعمل 4 مغارف فرينه ومغرفه كاكاو. ما حبيتش نعمل 2 مغارف كاكاو خاطر الكاكاو نتاعي مر وزيد حاجة باهيه، donc باش نقص من الكاكاو بمغرفه. هذه الثانية. حطيت توا، حطيت البنات 4 مغارف فرينه، توا مغرفه كاكاو على الفرينة. مش نحطهم نغربلهم مع بعضهم. على كل عظمه نحط مغرفه سكر، وعلى كل عظمه زيادة نحط مغرفه فرينه. فهمنا؟ توا البنات نبداو نخلطوا بشوية من الفوق للوطه. استحفظوا على البودر هذاك اللي حطيناه، ونزيد كيف كيف نعملوا له mélange مع العظم اللي طلعناها من فوق للوطه بالسياسة. البنات تحبوا لهنا تحطوا fruits secs، تحطوا جلجلان مرحي، شنو تحبوا تحطوا نجموا تحطوا. اني البنات خاطر باش نحط في الحشوه من داخل باش نحط فيها البفريوه مرحيه، هذاك علاش خليتها من هنايا juste فرينه وكاكاو. هذاك علاش ما حبيتش نزيدها خاطر عندي فاكهة في الزينة. وهكا كملنا خلطناها البنات، ما فيها حتى طرايف بودر كيما تراو. نهزو من فوق للوطه بشوية سيسوها. donc كملنا عملنا ال mélange نتاعنا حاضر. توا باش نصبوه في الطبق اللي انا حضرته déjà بال papier cuisson. لنا البنات صبيت الخليط نتاعي في الطبق كما وريتكم، ونبدا نسيسها ونبدا نستوي فيها بشوية بشوية باش تجيني même niveau الخليط الكله، باش ما يبداش واحد شيره طالعه وشيره هابطة. نستويها بالكدا بالكدا مليح مليح باش تجيني résultat باهيه. كما تراو البنات نبدا نسيسها بشوية بشوية بالسياسة والسيوسه، كما سندس فودورد تقول فيها الكلمة هذه ديما تضحكني، وبالحق معناتها تبدا تسيسها بشوية بشوية باش تجيك résultat باهيه. هاي البنات شوفوا ما شاء الله، حطيتها راهي طابت في ال four على 180 درجه مده 12 دقيقة، ما فتهاش وحسبت لها بالمونجيل وحطيت ال réveil زاده في ال four 12 دقيقة. شوفوا ما شاء الله نزلت كي خرجتها، خليها توا تبرد ومن بعد نمشي نروليها ونزينها. ان شاء الله طريقتي تعجبكم، وان شاء الله اللي جربها يقول لي شنو قوله في الطريقة نتاعي. هيا توا البنات بعد ما خليتها بردت بالكدا بالكدا، نحيت لها الكاذغ نتاعها اللي لاصق فيها كيما هكا، ورجعته فيها باش نعاود نلويه بها كي نكمل باش نعمل ال roulé، باش نلويه بها هي بالكاذغ هذا نتاعها بال papier cuisson نتاعها. Donc اش عملت حضرت الشوكولا نتاعي اللي اني عملت جناج وحطيت فيه شوية فاكهه. هذا كيف كيف، هذا عملت الموس خلطته وركحته ونقصت. هو normalement sachet mousse اللي متاع 200 مليلتر حليب، حطيت 150 مليلتر باش يولي لي، شوفوا كيفاش باش يولي لي اكثر معناتها سماكه احنا نقولوا، فهمتوا؟ D'accord. نبداو توا نزينوا فيها. اول حاجة باش نعملها باش نحط فيها الشوكولا، مش نزيدها الفاكهة المهروشه. البنات هذا الموس اللي اني خذيته، mousse chocolat اللي هو normalement مكتوب عليه كيفاش تتعمل. البنات هذا الموس اللي اني استعملته توا اللي كنت نوريكم فيه. Donc كل شيء مكتوب من تالي في الباكو كيفاش يتخلط. اما اني نقصت شوية من الحليب، هذاك علاش حبيته معناتها اقصى شوية من العادي، تفهمنا؟ باش نزين بيه باش يظهر ال goût تاعو بنين. هكا البنات نبدا نصب الشوكولا و même temps زاد نحلها، والصغار الكل كي يحبوه الشوكولاتة الكل. Donc مش نخليها كيما هكا، ومش نزيدها ال mousse chocolat من الفوق، ومش نزيد نخلي منها الشوكولاتة للزينة من فوق بالكل. هكا البنات appliquيت الشوكولاتة ومش نحط الموس اللي ركحته. بنات كيفاش حبيتو اني الموس، ريتو كيفاش معناتها شاد روح بالكدا بالكدا. هذا هو النتيجة اللي حاجتي بها اني. هذا الموس توا مش ن appliquيه هكا، بعد مش نبدا ال rouler ونحط زاده الفاكهة نتاعي، ما ننساهاش ولا ما ننساهاش. كما تراو البنات جيت لهنا وعملت لها الموس الكل على الفرشة كاملة، باش كيف ال rouler تبدا معناتها الموس موجود في كل الورقة متاعي. بعد ما rouléتها هي سهلة البنات، راهو تشدها بال papier وتبدا ت rouler بشوية بشوية لين تتكون كيكة roulée. وعندي موس فضل لي زاده عملت به من برا، وزاده كيف كيف شوكولا، وزدت زينتها بشوية فاكهة. اما طلعت بنينه البنات، ننصحكم تجربوا وتودوا وليداتكم في اللمجه في العشويه كيف هكا تاكل حاجة بنينه من يدياتك، تود روحك ووليداتك ما شاء الله ما شاء الله، بنه بنه بنه. هذه résultat final البنات. خليتها ارتاحت même pas نص ساعة في الفريجيدير، من بعد قصيتها ووديت بها صغيراتي. وهذيك لمجه، هذيك عشويه، قهيوه في العشويه ما شاء الله. نودكم ونشهيكم البنات، جربوها وقولوا لي، وماذا بيا تعملوا لي j'aime و commentaire. مرحبا بكم.